البقاع بذكر الله مبدأ المدى، خالق سماوات السبع وراضينا. خير البداية بذكر الله مبدأ المقال، خالق سماوات السبع وراضينا. من بعدها يا هجوس الشعر هات الجزال، اللي على الحق تثبتها براهينا. المدح لحان له وقت وحصل له مجال، ما تكمل ابياته الا في سلاطينا، ما تكمل ابياته الا في سلاطينا. في ربعي وعزوتي ذي كرام الخصال، قصايد المدح تستوفي قوانينها. في كل حسبه وناتجهم كمال وجمال، هم محتوى سيرة المجد وعناوينها. من قبل عصر النبوة يوم وقت الظلال، ربعي دروب الوفا والعز ماشينها، ربعي دروب الوفا والعز ماشينها. وبعصر خير البرية يوم حان النزال، أرواحهم في سبيل الدين مهدينها. أفعولهم يوم غزوة بدر مضرب مثال، منهم جيوش الكفر ماتت شياطينها. من يوم سارت قوافلهم بدون اختلال، من فضل رب البرية ما اختلف دينها، من فضل رب البرية ما اختلف دينها. رجال في كل ما تعنيه كلمة رجال، وافعالهم كاسبة والنعم في حينها. الطيب والمرجله ومبهرات الدلال، هم قمة القمة وصفوة شياهينها. الضيف ياخذ وجوبه بالوفا والكمال، العين مالينها والكف مالينها، العين مالينها والكف مالينها. حفظ العهد طبعنا من ماضيات الليال، متمسكين بمبادئنا وموفينها. واليا ذكرت الريادة شوفنا بالطوال، باشت بلي حازف الرتبة نياشينها. واليوم ننعم بأمان بفضل رب الجلال، في ظل حكام ما تخلف موازينها، في ظل حكام ما تخلف موازينها. اخوان نوره على السنة وحكم العدال، فالدولة اللي بحكم الشرع بانينها. بالرفادة تقدم في بلي ثم قال، الكلمة اللي تشرفنا مضامينها. بلي بلي هم بلي وطبوعهم لا تزال، أدرى على بيعة في الشرع معطينها، أدرى على بيعة في الشرع معطينها. حد الوطن تحتميه بحال ويضا بمال، أرواح شجعانهم في راحة يدينها. ذكرت موجز مبسط عن كرام الفعال، ولا ترى أفعالهم تتعب لمحصينها. صلوا على المصطفى عدد برق الخيال، صلاة أزكى.